السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفوا كنترولر باور، يعني متحكمة القوة. فيها هنا يعني اون اوف كتشعل من هنا، فيها هنا الليد انديكاتور، فيها هاد اف جي سي او، فيها هاد لي بوطون من بعد نشوفوهم. يعني هنا في هاد سميتو. دابا غنشوفو البرونشمون ديالها. عندنا سيدي ثلاثة الفيزان. الفاز الأول ال الان غيمشي الام سي بي، يعني السيركوي بريكر. الفاز الثاني، الفاز الثالث غيمشي ال 3، يعني ال 1 ال 2 ال 3. من هنا غناخدو ال 1، وناخدو ال 1، ناخدو ال 1، غتمشي ل ال 1. قلنا ناخدو ال 1، ال 1 غتمشي تدخل الكونتاكتور ال 1، ال 2 غتدخل الكونتاكتور ال 2 تبعها ستيلو، ال 3 غتمشي الكونتاكتور ال 3. ياك هنا غناخدو واحد الفاز، جو بون ان فاز، غناخدو واحد الفاز من هنا، غنجيبوه فين؟ الرولي تيرميك، يعني الاوفرلود 95. شتي خديناه من هنا لو بوان ان فاز، خدينا فاز جبناه هنا ل 95. غيخرج من 96 ان سي ديال الرولي تيرميك اوفرلود. غيجي فين غيمشي زر ايقاف باتش بوطون ستوب، يعني زر ايقاف. غيدخل باتش بوطون ستار، زر التشغيل. ومن هنا غناخدو واحد الخيط غنديوه داش 13. ومن هنا غناخدو واحد الخيط زر التشغيل، غنديوه ل A1، يعني كويل ديال الكونتاكتور، وغنديوه ل 14، يعني هذا الكونتاكتور. هنا غناخدو واحد جوج خيوطة من هنا، هي لاو ويرز، يعني جوج خيوطة غيمشيو عفوا. تي ان غتمشي المحرك، تخرج من الكونتاكتور، و تي دو غتمشي المحرك، و تي تروا غتمشي للمحرك، يعني المحرك جات ليه تي تروا، وجات ليه تي دو، وجات ليه تي ان اللي خرجت من الرولي تيرميك، يعني لا سورتي دو الرولي تيرميك، يعني خروج ديال الاوفرلود ديال الرولي تيرميك. هنا غناخدو واحد جوج خيوطة غيخرجو من هاد باور كونترولر. غيمشي الاولاني غيمشي لهنايا لهاد البلاصة هادي، والثاني غيمشي لهاد المحرك. يعني هنا يولاو واز، يعني خيوطة صفرين. هنا بلا واز ثلاثة تري بلا واز، يعني ثلاثة خيوط عاوتاني اخرين غيخرجو من هاد الباور سميتها. غيمشي الخيط الاول غيمشي لهنايا لهاد المحرك، الخيط الثاني غيمشي للمحرك، والخيط الثالث تا هو راه غادي للمحرك. شتيه؟ يعني ثلاثة خيوطة. هنا غنجيبو النوتر، غناليمونطيو بيه لا بوبين ا2 نوترال، وغنجيبو نوتر غنديوه الباور باور 220 فولت، 220 فولت. وغناخدو فاز اخر عاوتاني غنجيبو باش اليمونطيو بيه 220 فولت ديال هاد كونترول ديال باور. غنعاود عاوتاني، قلنا ثلاثة الفيزان. الان غتدخل هنايا سيركوي بريكر، ال 2 سيركوي بريكر، ال 3 سيركوي بريكر. ال 1 مشي ال 1، ال 2 مشي ال 2 ديال الكونتاكتور، ال 3 غنمشي ل ال 3 ديال الكونتاكتور. من هنا غيخرجو من هنا من الريتينميك تي 1 مشي المحرك، تي 2
نمشي المحرك تي تروا، فين تي تروا؟ هي هادي تي تروا، تلاتة غتمشي، فين تي تروا؟ هي هادي، هادشي هادي تي ان محرك، تي دو محرك، تي تروا هاهي شتا، تي تروا هي هادي، هاهي تمشي من ريتميك المحرك. هنا جوج خيوط، الخيط الاول غيمشي صفرين يولاو كواز يمشيو للموتور، الخيط الثاني يمشي المحرك ياك. هنا ثلاثة الخيوطة غنديهم هنا، الخيط الاولاني يمشي لهنايا، الخيط الثاني زرق بلاو يمشي للموتور، والخيط الثالث يمشي المحرك. يعني ثلاثة، واحد جوج ثلاثة، يعني هادو بلا واز وهادو سميتها اش يقولوا ليه لا واز، يعني الصفرين خيط الصفرين سميتها. من هنا غناخدو واحد النوتر غناليمونطيو به هاد الكونترول بور متحكم قوة، الفاز غناليمونطيو به هاد متحكمات القوة، يعني باور 220 فولت ديال كونترول باور. النوتر غنجيبو نوتر من هنا، فين هو النوتر؟ وهذا غنجيبوه، جو بون ان نوتر غنجيبو اليمونطي ا2 اليمونطي البوبينة ياك. من هنا السيركوي دو بويسونس غناخدو واحد الفاز، جو بون ان فاز غنمشي 95 95 ان سي ديال الرولي تيرميك اوفرلود، ويخرج من 96 ان سي ويمشي باتش بوطون ستوب، ومن باتش بوطون ستوب باتش بوطون ستار، ومن هنا غيخرج خيط وغيمشي 13 13، ومن باتش بوطون ستار يزيد التشغيل غيخرج خيط وغيمشي ل ان 14. فهم هذا. دونك هذا هو كيفاش نبرونشيو يعني كونترول باور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.